يا اهلا وسهلا الحباب ديالي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. توحشتكم بزاف بزاف. جيتكم فيديو جديد في القناة، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم وما تنساوش تدعموا اختكم بال like والاشتراك فضلا وليس امرا. صباحكم مبروك البنات. هذا واحد la vidéo تقديه ديال الشهر. بالنسبة للتقديه البنات، انا كنتقدم من مرجان. الصراحة كناخذ داكشي اللي خاصني واللي كنخدم بيه هو اللي كنجيب. بالنسبة للاثمنه وداكشي، راه كل حاجة غادي نذكر لكم الثمن ديالها. والصراحة دايرين واحد la promotion زوينة مع الاخر ديال الشهر والبداية ديالو، كيكونوا des promos زوينين. اللي بغات تستافد من العروض البنات، راه في اي حاجة تبارك الله دايرين فيها هذا البرومو هذا، تلتحق بهم وان شاء الله راه تلقى داكشي اللي بغات. وصراحة راه واحد العروض رائعة والله البنات، غتستافدوا منها وغيعجبكم الحال. Desert breeze with tales to tell. Midnight's magic casts its spell. Stars above in endless skies. Dreams of dust in our eyes. Mirage teases distant sight. Marrakesh feels so right. ايوا كيما شفتوا معايا البنات، صورت لكم les articles اللي خديت. بالنسبة للبنات لهاد اوني هذا، انا كنصح اي وحده كتشوف هاد la vidéo هذا، اختي استعملي هاد اوني هذا، راه غزال والله البنات، عن تجربه ولا عندي ادمان. ماشي اشهار ولا شي حاجة. انا بعدا كيعجبني، كيخلي واحد ريحه النقاوه، واحد ريحه النقاوه راه ما نقولش لك، لا في الماعن لا في ال ménage. بالنسبة لهاد الصافون liquide تا هو دايرين فيه promotion، صراحة تا هو زوين، ولكن انا كتعجبني واحد la marque اخرى كناخذها ديما ونسيت على السمية. المهم حتى هذا راه زوينة البنات. بالنسبة لهاد الحجيرات هادو انا كنحطهم يا اما حدا الباب في l'entrée ديال الباب اولا في الطواليت، كيخلوا واحد الريحة زوينة البنات والله. هاد الجوج انا عندي تا هما ادمان. وبالنسبة la gamme ديال Dove، خدينا gel douche الغني عن التعريف، واعر تا هو فن، كيخلي واحد الريحة، واحد ريحه النقاوه كتبقى فيك يا سلام. وهذا اتشي، انا كيعجبني صراحة اتشي احسن من هذوك les marques الاخرين، كيليق لي حتى مع ايدي. هذا داوني البنات، كنصحكم به تا هو، راه كيخلي واحد الريحة في الحويجات يا سلام. بالنسبة لهاد سانغو هادي حتى هي زوينة ودايرين فيها promotion وزايدين فيها شي شوية، والريحه حتى هي فنه ديال ال citron هو اللي بزاف كاع. المهم هادشي ديال ال ménage، هادو les brosses à dents مع dentifrice. وانا كنستعمل في la machine ديالي اريال الغني عن التعريف، حتى هو صراحة زوين. ومع داك داوني البنات والله الا واعر، ما نقولش لكم واحد الريحة ديال النقاوه كتبقى في الحويجات راه مده، راه اللي كيشم حويجاتي كيقول لي شنو كتستعملي اريال البنات. بالنسبة لاولا حتى هي sauce tomate، حتى هي دايرين فيها promotion، هادي كنديرها انا في les pâtes. وهادو les maïs ضروري من ال salade. وكاين حتى هاد الشامبينيون هذا. خديت هاد الجبن هذا، انا كنت ملي كنت في مرجان بانت لي واحد السيدة تما دايرة له اشهار، وانا ناخذ دقت من عندها وعجبني صراحة، وقلت علاش ما نجربوش، ارا ناخذو نجربوه. وخديت هذا غنجربو ان شاء الله. انا كنستعمل الشرقي، ولكن بان لي هذا حتى هو المذاق ديالو بحال الشكل ديال كيري. انا غنوريكم l'emballage ديالو وحلف لا خرج. وهذا الماء ديال سيدي علي حتى هو خديتو. وهادو les serviettes ضروري مع الوليدات. وهادو ديال la cuisine، هاد les papiers هادو تما عمليين كنحتاجهم. وبالنسبة les papiers toilette، هاد سيل باك هذا زوين تا هو. عندك هاد la marque هادي ديال سيل باك، وكاين واحد la marque اخرى حتى هي زوينة. هذا ماشي بحال هادوك اللي كيتقطعوا، لا لا، هادو زوينين صراحة، كيبقى داك الورق مجموع. وبالنسبة للسكر خديت هادي وخديت واحدة اخرى، كنت déjà خدمت بها مبغيتش نصورها لكم. وخديت هاد السنيده هادي حتى هي. وبالنسبة للزبده لقيتهم دايرين واحد l'offre spéciale، كتاخدي جوج وكيعطوك وحده gratuite. هاد فيتال هادي اول مرة غنجربها. بالنسبة للطون خديت هاد الطام هذا، النوعية ديالو صراحة زوينة. وخديت هاد الشوكولات هذا كيري حتى هو خديتو فرماج. وما نساوش الخميره ديالنا. وهنايا des trucs pour les enfants. وهنا كنكون ساليت la vidéo ديالي، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم وشكرا لكم بزاف بزاف. نشوفكم في فيديو القادم ان شاء الله.